قال بقول لك في مجموعة من الأصدقاء كانوا يحبوا يروحوا على مطعم اسمه المحيط، بطل على البحر. تمام. بقول لك بعمر 40 كانوا يحبوا يروحوا على هذا المطعم لأنه كل النادلات جميلات والقعدة حلوة والصبايا حلوين. في عمر 50 كانوا يحبوا يروحوا على هذا المطعم لأنه مطعم فاخر وأكله زاكي. في عمر 60 كانوا يحبوا يروحوا على هذا المطعم لأنه رايق وهادي، بيقدروا إنهم ياكلوا أكل ويتفرجوا على البحر ويتأملوا. في عمر 70 كانوا يحبوا يروحوا على هذا المطعم لأنه عندهم كراسي متحركة، لأنه ما عندهم درج فالدخول إلى الباب أسهل من غيره. في عمر 80 كانوا يحبوا يروحوا على المطعم لأنه ما عمرهم زاروه من قبل. This is life. لا تكن قاسيا على نفسك، والله ما هي حرزانة.